طبعا السلام عليكم. اليوم فلوق جديد، راح اسوي فلوق ما ادري يعني بروح مكان ما ادري ما ادري بس بروح مكان. وحمود ولد عمي تبي ترجع القناة اكتب تحت، لأن ما ادري ولد عمي يمكن بيسحب على ابو القناة ويمكن يرجع. تكفى اكتب لي ان شاء الله يرجع هذا، او يعني ان شاء الله. خلونا نوصل هذا المقطع 5 لايك هلا بس والله كفو الفلوق اللي قبله والله وصلتوني 5 لايك بعد، يعني هذا بيومين بس 5 لايك. انا 50 يوم بس 5 لايك، يعني شيء جميل جدا. طبعا بنروح بيت مو بيت وايد اشياء، يعني يمكن 3 طلعات 4 طلعات وايد يعني. بس انا عندي اونلاين، يعني كل الدنيا عندهم اونلاين، عندي اونلاين يعني راح اتاخر بالتنزيل 3 ساعات بعدين بنزل، لان اونلاين ذبحنا والله. بس الحمد لله امتحانات هنا كل شيء. الحين بنروح يا بتزور، راح اروح 3 مرات. ما ادري ليش بداية الفيديو كنت مخلي الشاشة عمودية وفي اسود يعني كان مو واضح، بس الحين احس انه واضح كله، يعني كله. بس والله ما ادري ليش ولد عمي صور فلوق همن، ما ادري ليش ما نزله. واللي يسأل ليش ساحب الشهر، نفس ما قلت لكم شاشتي مكسورة كانت. ايش هالحشرة. بسم الله هوا. من كثر ما الفلوق طويل راح يكون بالليل، ومن الصبح بالليل اكيد راح يكون بالليل، لان راح ادرس. انا ادرس 3 ساعات. ايوه صح شباب يكون في فلوق يا عقب باتت يا هذا 3 بس هروح شاي